Salam alaikum, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Et moi, Inch'Allah, je vais un cours qui est très simple et très intéressant. هو les alphabets. كنت déjà وعدتكم به. Alors اليوم نشوفوا les alphabets في الفرنسية. Les alphabets يعني الحروف الهجائية نتاع اللغة الفرنسية. جينيرالمون بحال عندنا في العربية عندنا ألف باء فاء إتسيتيرا، حتى في اللغة الفرنسية عندنا A, B, C, D, إتسيتيرا. دونك جينيرالمون اللي كنعرفو هو انه في اللغه الفرنسيه عندنا 26 حرف 26 lettres 26 حرف ياك جو في لي سيتي غادي نكتبهم هنا راه طلعوا لكم دابا حدايا هنا الوغ غادي نكتب الحرف ماجيسكول وحداه الحرف ديالو مينيسكول ماجيسكول هو داك الحرف الكبير الكتابه الكبيره يعني اللي كيكون في اول الكلمه وكنكتبوا به اسماء العالم اكسترا وحداه غادي تكتب الحرف بالحرف الصغير يعني الحرف الصغير نتاعو دونك غادي نبداو في الالفابي اللي كنعرف اللي كاينين في اللغه الفرنسيه وشنو هما هاد الالفابي لي زالفابي اللي كاينين في اللغه الفرنسيه هما كالاتي A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z هادو هما لي زالفابي نتاع اللغة الفرنسية 26 اللي حسبناهم بعد كما كتشوفوا 26 حرف في اللغة الفرنسية داكوغ دابا إلا لاحظتوا معايا كاين واحد جوج د الحروف اللي خاصني نسطر عليهم وهما الحرف جي و جي دونك هذاك A B C D E F G ça se prononce G نطقها جي نفرقوا بيناتهم فاش كاين شي واحد يسولني على واش جي ولا جي انا كنقولوا جي دو جوجل جي اللي مكتوبه بها جوجل داكوغ وعندنا لو دوزيام كا هو الحرف نتاع كولون كولون كاين اللي كينطقها كولون وكاين اللي كينطقها كو سي كوريكت فوالا دونك سي لا ميم شوز لي دو سون كوريكت جوج صح باش منطولش عليكم بزاف شوف لي طاب اخرى اللي فيها غادي نعرفو لي فويال في هاد لي زالفابي فيهم لي فويال وفيهم لي كونسون داكوغ دونك لي فويال ولي كونسون بالنسبه لي فويال هما الحروف الصائته الصوتيه هي اللي كتعطينا الصوت لا كونسون حركات في اللغه العربيه معروفين هما الفتحه الضمه كسره او التسكين السكون داكوغ الوغ سي لا ميم شوز بور اللغه الفرنسيه الا كانوا في العربيه عندنا الحركات في اللغه الفرنسيه عندنا لي فويل هما اللي كيخليونا نطق كوريكتومون لا كونسون في اللغه الفرنسيه عندنا واحد لو نومبر تاع لي فويل اللي هو 6 داكوغ 6 فويل عندي 6 ديال لي فويل في اللغه الفرنسيه لي فويل اللي كاينين في اللغه الفرنسيه هما عندي ا وعندي او داكوغ عندي اي عندي او عندي U وعندي Y بالنسبة لهاد الإيكغيك هذا كنسميوه في اللغة يعني شي حاجة اللي في اللغة كنسميوه سومي فويل هو كيلعب لنا دور كونسون وكيلعب لنا بارفوا دور فويل مثلا ملي كنلقاه مثلا مكتوب في واحد الكلمة مثلا بحال ليسي ليسي هو الثانوية ياك ليسي كيلعب لنا هنا دور نتاع اي بحال الا كتبت اي ليسي دونك
هنا راه لعب الدور نتاع كونسون، ولكن يقدر يلعب الدور نتاع باردون، هنا راه لعب الدور نتاع فويل حيت لي سي الدور ديال اي حيت اي فويل، يقدر يلعب الدور كونسون بحال مثلا ملي كنقول لي زيو كيتكتب ايكغيك يو لي زيو، دونك راه هنا كيلعب الدور نتاع كونسون بحال الكليه نتاع اللغه العربيه هي يو لي زيو العينين ولا العيون. داكوغ فوالا دونك سا سي بور لي فويل. لو ريست اللي بقى ابار هادشي سون لي كونسون. الوغ بور لي كونسون تاع لا لونغ فرونسيز عندي نحيدو منهم لي فويل غادي يبقاو لي كونسون، هادوك اللي درتهم في الاول لي زالفابي نحيد لي فويل اللي بغيتهم دابا غادي يبقاو لي كونسون. دونك غادي تبقى لي بي وغادي تبقى لي سي تبقى لي دي اف جي اش جي كا ال ام ان تي كيو ار اس تي في دبليو اكس زد. دابا غادي نعرفوا واحد القضيه اخرى اللي هي مهمه بزاف وهي كالاتي. دونك باش كنكونوا كلمات من خلال لي كونسون اللي شفناهم من خلال لي فويل، قلنا بانه كنديروا كونسون وكنزيدوا عليه فويل باش كيعطيني واحد الكلمه اللي كنسميوها لا سيلاب. لا كونسون بلس لا فويل il me donne une syllabe. باش نقدر بالسيلاب زائد سيلاب زائد سيلاب نكون كلمه، وهكا غادي نقدر نبقى نتعلم جمع الحروف ومن بعد جمع الكلمات. انا نعطيكم دي زيكزامبل في اللغه الفرنسيه. مثلا غادي ناخذ الحرف نتاع بي، ياك بي، ناخذ الحرف نتاع بي اللي هو كونسون، ياك، وغادي نزيد عليه لا فويال. شنو الفويال؟ غادي نزيد عليه لا فويال ا. دونك بي بلس ا تساوي شنو غادي تعطيني؟ غادي تعطيني واحد لا سيلاب اللي سميتها با. بي بلس ا ايكال با. داكوغ؟ مثلا في الفرنسيه كنلقاو كلمات اللي فيهم با. نعطيكم اكزومبل او جوج تاع باطو. باطو بيان. مثلا بالون. بالون سي ان مو اللي فيها بي ا با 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 لون، دونك فيها بي بلس ا، فيها لا سيلاب با. فوالا نمشيو لحاجه اخرى. بي نديرو مثلا بي بلس او. بي بلس او يعني بي لا كونسون بلس لا فويال او كتعطيني او كتعطيني ب ou bien B, E accent, B, E accent. Alors, نعطيو ان اكزومبل اللي معروف بزاف هو بيبي. واش كيعرف لو بيبي؟ عرفتو الصغير ولا الصبي؟ لو بيبي. الوغ عطيت ان اكزومبل بي او. فوالا نمشيو للسي، ناخدو لا كونسون سي ونزيدو عليها الالفابي، باردون، ناخدو لا كونسون سي نزيدو عليها لا فويال مثلا ا. سي بلس ا كتعطيني ك. سي ا كتقرا ك. داكوغ؟ الوغ نعطيو ان اكزومبل تاع ك. مثلا كنلقى سي بلس ا ايكال ك كادو، اولا مثلا كاميون. دونك جوج بيهم فيهم سي ا سي ا، دونك عطيني كادو كاميون. فوالا دونك كادو كاميون سي بون. دابا نشوفو واحد القضيه واحده اخرى، نزيدو مثلا ناخدو سي توجور لا كونسون سي نديرو ليها لا فويال فويال اي. سي بلس اي كتعطيني سي. سي اي ايكال ا سي. نعطيكم ان اكزومبل من سي. بالفرنسيه عندنا دي اكزومبل بوكو ديكزومبل، مثلا سيزو. سيزو كنقص سيزو. داكوغ؟ دونك سيزو هو المقص باللغه العربيه.
بالنسبه للناس المبتدئين هذا درس مهم جدا. ما غاديش نجبدكم اكثر من هكا. بيان سور انا نتمنى هذا الدرس هذا يكون نال اعجابكم، ونتمنى انكم تستافدوا منه، انكم تبارطاجيوه مع لي زامي ديالكم اللي يجدون بانهم محتاجين انهم يتعلموا اللغه الفرنسيه، حيت هذا مستوى تاع المبتدئين بزاف. هذه هي الإطاقة الأولى في اللغة الفرنسية باش كتعلمها. نتمنى أن لا فيديو بارطاجيوها افيك فوز امي، ابوني سور لا شين توجور هنا اغوش ديالي ولا دوات ديالكم كاينه تما ابوني. دونك ابوني فو sur cette chaîne apprendre facilement le français pour m'encourager à avancer ان شاء الله باش نزيدو اكثر دروس اخرى. ولكن غادي نبقاو ميلونجيو اونتر لي نيفو باش حتى شي واحد ما نخليو له خاطرو، حيت كل واحد خاصو يلتحق ان شاء الله. Donc je vous aime beaucoup et je vous souhaite une très belle fin de journée. Merci à tout le monde, الناس اللي شافت لا فيديو، الناس اللي بارطاجاو ايتترا. كتبوا تعليقات، نجاوبكم انا في التعليقات، راه كنقرا التعليقات ديالكم. شكرا بزاف لي زابوني تاع لا شين. و je vous aime encore une fois. Je vous souhaite le bon courage et au revoir. Merci.